بابيك بسم الله بالعمل واش راه كاين لاباس بخير لاباس الله يسلمك لا سي جمال لا ماتش تفضل نقيب نقيب ريح تفضل ريح ريح نقيب تفضل سيد رئيس الرئيس السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صدق الله العظيم. كلمة السيد النقيب عبد الرحمن يلقي كلمته فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. السيد رئيس الاتحاد الوطني لمنظمات المحامين، السيد الأمين العام للولاية ممثل من السيد الوالي مايت بومرداس، السيدة النائب العام، السيدة نائب رئيس المجلس، السيد محافظ الدولة، السيد ممثل القطاع العسكري، السيد قائد الحماية المدنية، السادة القضاة، السادة رؤساء المحاكم، السيد ممثل الغرفة الوطنية للموثقين، السيد ممثل الغرفة الوطنية للمحضرين القضائيين، السادة الضيوف، زميلاتي، زملائي، للمرة الثانية نجتمع في هذه القاعة للاحتفال بمناسبة عزيزة عظيمة، هي مناسبة العيد الوطني للمحامي. لا نقول اليوم الوطني للمحامي، نقول العيد الوطني للمحامي. هذه المناسبة التي نجتمع فيها في هذا الصرح في هذه المدينة ذات البعد الفكري والبعد التاريخي للجزائر الحديثة. مدينة بومرداس نلتقي فيها لنحتفل بذكرى استشهاد البطل المحامي الشهيد علي بومنجل رحمه الله. هذا الشهيد الذي هو أو الذي استشهد
في هذا الشهر، شهر مارس، شهر الشهداء. بالأمس فقط احتفلت الجزائر بذكرى استشهاد أحد أبطال الثورة الجزائرية مصطفى بن بولعيد يوم 22 مارس. واليوم نحتفل بذكرى استشهاد أحد الزملاء الأستاذ علي بومنجل رحمه الله. قلت هذا الشهر شهر الشهداء، أيضا هو شهر النصر. قبل 3 أيام احتفلت الجزائر بعيد النصر ذكرى 19 مارس. إنه شهر عظيم بالنسبة لتاريخ الجزائر الحديث. عيد النصر على الاستعمار الفرنسي الغاشم. ولا غرابة أن يكون المحامي الجزائري ضمن ثلة من الشهداء في هذا الشهر، لأنه جزء من هذا الشعب وجزء من تاريخ هذه الأمة الحديثة. واحدا أو محاميا من الذين يصنعون تاريخ الجزائر الحديث بدمائهم بعدما صنعوه بأقلامهم وأصواتهم ومرافعاتهم وكلماتهم. هذه الأصوات وهذه الكلمات التي زلزلت الاستعمار لا بقوة السلاح ولكن بقوة الكلمة وقوة المرافعة. المرافعة في حق شهداء، في حق مجاهدين، في حق مسبلين، في حق مناضلين الذين أوقفهم الاستعمار قبل الثورة وأثناء الثورة. لقد برز من هؤلاء أصحاب الكلمة، أصحاب الصوت، صوت الحق والحرية، الشهيد المناضل البطل علي بومنجل ابن الجزائر، الذي تعرفون كلكم بأنه ولد بمدينة استغانم سنة 1919، والذي يعتبر واحدا من الذين جاهدوا بلسانهم بمرافعاتهم التي هزت جنرالات العدو، وهو ما جعل هؤلاء يوقفونه بتاريخ 7 من شهر فبراير سنة 1957 بمقر عمله مباشرة بعد الإضراب المعروف بإضراب 8 أيام إبان معركة الجزائر الكبرى فيما يعرف بقضية الأسلحة والاعتداءات، وذلك من طرف المظليين الذين كانوا يستهدفون آنذاك كل من كانت له علاقة بجبهة التحرير الوطنية، فتعرض لتعذيب وحشي خلال مدة توقيفه التي دامت حسب أشهر الروايات حوالي 45 يوما كاملة، على أن ينطق ولو بكلمة واحدة، إلا أنه صبر على الأذى وعلى التعذيب، وهو ما جعل جلاده يهتدون إلى ارتكاب أبشع جريمة، وهي جريمة اغتياله بالتعذيب. هذه الجريمة التي ارتكبها السفاح وصاريس حسب اعترافاته فقط أثناء العشرية الأخيرة من العشرية الأولى من القرن الحالي.
إذ تم رميه من الطابق السادس في أحد البنايات التي كان يمارس عليه التعذيب، وتذهب الروايات إلى أنه رمي وهو ميت، يعني بعد ما تم تعذيبه وتم اغتياله تم رميه لإيهام الرأي العام على أنه انتحر. إن اغتيال الشهيد البطل علي بومنجد لم يثني من عزيمة زملائه من فطاحل الدفاع، بل زادهم شحنة وإيمانا بالقضية الوطنية، فراحوا يحذون حذوه ويدافعون عن الحق والحرية، وأمثالهم كثيرون. نذكر على سبيل المثال الأستاذ المرحوم عمار بن تومي، الأستاذ قدور ساطور، محمود زرطان، عبد القادر وقواد، كما تبنى أيضا وغيرهم كثيرون، كما تبنى أيضا حتى المحامون الفرنسيون الذين آمنوا بالقضية الجزائرية، من مثال المحامي جاك جيرجاس وبيير ليونار ورنزيرسكي وغيرهم ممن استيقظ ضميرهم من أجل الدفاع عن الحقوق والحريات. زملائي زميلاتي ضيوفنا الكرام، إن استشهاد المحامي علي بومنجد بسبب مرافعاته وعلاقاته بالمجاهدين، بسبب إيمانه بالاستقلال والحرية، جعل أصحاب الجبة السوداء يواصلون نضالهم حتى بعد الاستقلال في سبيل الحقوق الكاملة، وذلك من أجل أن يكرس للشعب الجزائري عدالة مثالية قوية ومستقلة تحقق العدل وتكرس الحريات في إطار احترام حقوق الإنسان. لقد واصل الدفاع مشاركته في الحياة السياسية بعد الاستقلال، إذ شارك في إدارة الدولة كما شارك في المنظومة التشريعية، وقد تجلى ذلك في تعيين أول وزير العدل بعد الاستقلال في شخص المرحوم عمار بن تومي رحمه الله، الذي لم يتوقف يوما عن الدفاع عن الحقوق والحريات وعن شرف ونبل مهنة المحاماة وعن استقلالية القضاء وسموه. أيها الزملاء ضيوفنا الكرام، إن منظمة المحامين ناحية بومرداس التي هي حديثة النشأة كما يعلم الجميع لم تشد على هذه القاعدة، قاعدة التواصل وحمل لواء ومشعل الدفاع الحر والقوي الذي رسمه أمثال المرحوم الشهيد البطل علي بومنجد ومن جاء من بعده من الزملاء الذين قدموا لهذه المهنة كل ما يملكون من ثقافة الدفاع النزيه الحر القوي المستقل، بكل ما تحمله هذه الكلمات وهذه الأوصاف من معاني، وذلك لا لشيء سوى لتحقيق عدالة قوية مستقلة فقط. أيها الزملاء، إن هناك تحديات كبيرة تنتظرنا في الدفاع عن الحقوق والحريات، التي هي أمر عظيم يقتضي منا أن نكون في مستوى عالي من التكوين والتشبع بمبادئ حقوق الإنسان وفهمها فهما صحيحا. فالتكوين هو الكفيل وحده بأن يجعلنا في مستوى المحامين الأجانب، خاصة وأن تحديات العولمة تفرض علينا أن نكون من أمثال أولئك المحامين الأجانب الذين في الحقيقة أصبحوا يسقون حتى على قضايانا الداخلية، ليست فقط القضايا التي تكون فيها الشركات الأجنبية طرفا، بل حتى القضايا الداخلية أصبح المحامي الجد يلجون حتى في أبسط القضايا داخل اختصاصات المحامي الجزائري. لذلك علينا أن نتشبع من المعرفة وأن نتأقلم مع القوانين الحديثة والعصرنة، وأن نتعلم قوانين ولغات الغير حتى نكون في مستوى. ولا يخفى على الجميع أن منظمة المحامين لناحية بومرداس فكرت في هذا الجانب وأعدت برنامجا تكوينيا، منه ما تم تنفيذه ومنه ما هو في طور التنفيذ،
تم تسجيل أكثر من 100 محامي لتعلم اللغات الأجنبية، اللغتين الإنجليزية والفرنسية بمركز التعليم المكثف للغات الأجنبية بجامعة بومرداس. كما أعدت لجنة علمية تتكون من خيرة الأساتذة الذين يجمعون بين التعليم الأكاديمي للجامعة والمجال التطبيقي باعتبارهم محامين، من أجل إعداد برنامج تكويني سيكون نافذا في الأيام القادمة إن شاء الله، وذلك طبقا للقانون الجديد، قانون المهنة الذي يفرض على المحامي التكوين المتواصل لتحسين معارفه القانونية والعلمية. كما أن هناك مشروع مجلة ستصدر قريبا إن شاء الله، وفي هذا الإطار أدعو الزملاء مرة أخرى من هذا المنبر أن يشاركوا بأعمالهم العلمية النظرية والتطبيقية في هذه المجلة حتى نتواصل مع العالم المحيط بنا، وحتى نكون في مستوى المحامين الذين كادوا أن يسطوا على جميع المنازعات الكبرى للشركات الوطنية والأجنبية. أيها الزملاء، إن احتفالنا بهذا اليوم هو محطة من المحطات التي لا نقف فيها على مراجعة ذاكرتنا التاريخية وفقط، بل يجب أيضا أن تكون محطة لنحاسب فيها أنفسنا، هل نحن في مستوى عظمة وشرف ونبل هذه المهنة أم نحن بعيدين عن ذلك؟ هل نحن في مستوى من قال ذات يوم أحب أن أموت وأنا أرافق؟ أيها الزملاء الأعزاء، في الأخير وقبل أن أختم كلمتي هذه، أود أن أذكركم كما أذكر الضيوف الحاضرين معنا اليوم بأن محامي بومرداس من أولئك الذين يقولون للمحسن أحسنت، ومن أولئك الذين لا ينكرون فضل الآخرين عليه. فبالأمس القريب وفي هذه القاعة المباركة وعلى مرأى ومسمع الجميع، أعلمت أن السيد والي ولاية بومرداس في جلسة خاصة به وعدني بأن يعمل جاهدا بأن يمنح لمنظمة المحامين لناحية بومرداس قطعة أرضية لبناء دار المحامي، أسوة بالمنظمات الأخرى. وصفق الجميع آنذاك، صفق الجميع أثناءها على هذا الإعلان بمن فيهم سيادة الوالي المحترم. واليوم أيها الزملاء الأعزاء، أعلمكم بصفتنا الرسمية بأن السيد الوالي المحترم قد وفى بوعده، في أقل من سنة، في أقل من 6 أشهر، ومنح لمنظمة المحامين لناحية بومرداس قطعة أرضية بمساحة 1000 متر مربع. فليقف الجميع وقفة تقدير واحترام. تقدير واحترام واعتراف بالجميل لكل من ساهم وعمل وقفة تحضير واحترام واعتراف بالجميل لكل من ساهم وعمل على تحقيق هذا المشروع، وعلى رأسه السيد الوالي المحترم. وباسم جميع محامي ناحية بومرداس نقول لكم سيادة الوالي لممثلكم اليوم الحاضر معنا، بارك الله فيكم وجزاكم الله عنا خير الجزاء، ودمتم في خدمة الوطن والمواطن. المجد والخلود والشهادة للأبرار. تحية الجزائر، والسلام عليكم. شكرا سيد حاج. كنا راح نسيت الوالي زيدو نطلبوا منه غلاف مالي.
أنا الأميلة تاع الولايات بيوصلها لي يقولوا المحامي راه يزيدوا يترجاوكش ما نسيت الأميلة دخلوا يظهر 6 أشهر تحصل على. وكان حاضرا معنا في الاحتفال السابق في الاحتفال السابق بصفته نقيب لمنظمة سطيف، وتنبأنا له وتمنينا له وترجينا من كل مقابل أن يحضر معنا بصفة أخرى. وتشاء الصدف أن يكون معنا اليوم كرئيس الاتحاد الوطني لمنظمات المحامين. ومنظمة بومرداس تشهد لك السيد النقيب على المبذولات المجهودة وما تحقق في ظرف قصير جدا جدا جدا. وأهم شيء تحقق هو مشروع نظام داخلي، كان لي الشرف أن شاركت معك في إعداد هذا المشروع. فليتفضل النقيب ساعي أحمد رئيس الاتحاد الوطني لمنظمات المحامين مشكورا. كريم وأخص به السادة النقباء، النائبة العامة والسيدة ممثلة رئيس المجلس، السادة القضاة المحترمين، السادة أعضاء السلطة المحلية والإدارة الأسلاك، زميلاتي وزملائي. أولا أتوجه بشكر جزيل للنقيب بن عنتر، هذا النقيب الناشط الذي في فترة وجيزة من الاجتهاد حول هذه المنظمة إلى منظمة ناشطة تعمل من أجل حقوق الدفاع ومن أجل رفع مهنة الدفاع. بهذه المناسبة أيضا لازم نتذكر جيدا العبرة من 23 مارس. 23 مارس ذكرى استشهاد المحامي البطل علي بومنجي. كما تعرفوا أثناء الثورة التحريرية جبهة التحرير الوطني لجأت إلى تكوين إنشاء فريق من المحامين سمي آنذاك الكوليكتيف دافوكا عفلان. هؤلاء المحامين جزائريين كانوا في الحركة الوطنية، ثم انضم إليهم محامين فرنسيين من جنسية آنذاك كانوا ليزانديجان وفرنسيين اللي كانت عندهم قيم النبل والإنسانية. هؤلاء المحامين نذكر العبرة منهم هي الشجاعة آنذاك. كانوا في مواجهة الاستعمار أمام المحاكم العسكرية، وقتل من قتل واعتقل من اعتقل، ولكنهم واصلوا النضال في المحاكم. نذكر مليح أن المدرسة هذه تاع المحامين الكوليكتيف دافلان خلقت نظرية جديدة في الدفاع لم تكن معروفة آنذاك، وهي ما يسمى ب لا تيوري دو لا رupture. يعني كانوا المحامين عندما يوقفوا أمام المحاكم العسكرية آنذاك يدافعون عن مناضل جبهة التحرير الوطني، أول حاجة يدفعوا بعدم اختصاص المحاكم الفرنسية في محاكمة المجاهدين آنذاك. يقولوا لهم هذو ليسوا إرهابيين، ليسوا فلاقة، إنهم سجناء حرب. بالطريقة هذه تحولت، يعني ساهموا مساهمة كبيرة جدا في تنوير الرأي العام. أيضا كان دور لجبهة التحرير الوطني بواسطة هؤلاء المحامين. كان جبهة التحرير الوطني تدير الملف قضائيا وسياسيا، وتقوم جبهة التحرير الوطني بإعلان إضراب في جميع السجون. شكون اللي كان يلعب الدور هذا؟ هما المحامين.
المحامين يعني الجزائري والفرنسيين كانوا يعلموا، وكانت كل السجون تهتز سواء في فرنسا او في الجزائر. يعني العبره ذلك واش نرجو ان مهنه الدفاع هي مهنه تاع الشجاعه، مهنه تاع النبل، مهنه تاع القيم الانسانيه. ما نطولش عليكم الشيء اللي قالوا الزميل والنقيب احمد بن عنتر كافي. اشكركم على الحضور، بارك الله فيكم وشكرا مره اخرى. شكرا سيد رئيس الاتحاد. كنت رفقة النقيب وجميع أعضاء المنظمة إلى ولاية يستقبلنا بصدر رحب ويسهل لنا كل المهام. إنه الأمين العام للولاية الذي جاء اليوم ممثلا للسيد الوالي، فليتفضل مشكورا لإلقاء كلمته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أما بعد، سيد النقيب، سيد النائب العام، سيدة نائبة رئيس المجلس، سيد رئيس الاتحاد الوطني لمنظمة المحامين الجزائريين، السادة النقباء، السادة مسؤولي الأسلاك الأمنية، السادة المحامين والقضاة، السلام عليكم. باسمي الخاص ونيابة عن السيد والي ولاية بومرداس أهنئ هيئة الدفاع بمناسبة اليوم الوطني للمحامي الجزائري الموافق ل 23 مارس من كل سنة. ولا يخفى على أحد رمز هذا اليوم والذي يتمثل في استشهاد المحامي المجاهد علي بومنجل الذي اغتاله السفاح بول سواريز بتاريخ 23 مارس 1957. أتشرف اليوم نيابة عن السيد الوالي بحضور فعاليات اليوم الوطني للمحامين، هذا اليوم المبارك الذي يخلد تضحيات المحامين الجزائريين في سبيل حفظ الحقوق وكرامة الشعب الجزائري. إن مهنة المحاماة مهنة نادرة تسمو إلى أعلى درجات الرفعة دون أن تفقد شيئا من حرياتها الأصلية. هذه المهنة التي تجعل من الإنسان شخصا نبيلا دون النظر إلى جنسه وأصله ونسبه. إن مهنة المحاماة رمز للحرية والكرامة والعزة والكفاح في مختلف مناحي الحياة المختلفة في كل زمان ومكان، حيث تحتوي على مبادئ الشرف والاستقلالية الرأي وحرية الفكر والاستمساك بمبادئ العدل والاعتزاز. إن تحقيق العدالة هو حلم الدائم الذي نطمح فيه في أعماقنا ونسعى دائما إلى تحقيقه. إن احترام مهنة المحاماة لأنها تتوفر صاحبها الحرية في العمل، لأنها تحقق المال والجاه، لأنها تحقق المال والمركز الاجتماعي، ولكنها لأنها مهنة الدفاع عن الضعفاء والأرامل واليتامى. السادة السيدات والسادة الحضور، إن الجزائر اليوم مقبلة على قفزة نوعية في مجال الحقوق والحريات، وتحتاج إلى تكاتف جميع الجهود من أجل ترقية هذا المجال من أجل حفظ الحقوق وكرامة المواطن الجزائري. نحن اليوم نحتفل بذكرى مميزة نخلد من خلالها الشهيد علي بومنجل وجميع شهداء الجزائر ممن ضحوا بالغالي والنفيس من أجل أن تحيا الجزائر حرة مستقلة، ومن أجل أن يعيش المواطن الجزائري في حرية وعزة وكرامة. إننا نحتفل اليوم إيمانا منا بأن هيئة الدفاع ركيزة أساسية في الدفاع في قطاع العدالة بصفة خاصة، والمجتمع بصفة عامة، والدور الذي يلعبه المحامون في إرساء قواعد دولة القانون والدفاع عن الحريات الفردية والعامة. فهنيئا لكم هذا اليوم، ونتمنى لكم الرقي والازدهار في خدمة هذا الوطن العزيز الذي ضحى عليه شهدائنا بدمائهم الزكية. المجد والخلود لشهدائنا الأبرار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
دون أن أطيل عليكم وعلى سيادتكم المحترمة، نمنح الكلمة الآن إلى السيدة نائبة رئيسة المجلس فلتتفضل مشكورة لإلقاء كلمتها. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، السيدات والسادة المحامين، السيدات والسادة الضيوف الكرام، السيدات والسادة الحضور. إنه لمن دواعي السعادة والشرف أن تقام احتفالية العيد اليوم الوطني للمحامين في قصر العدالة بمجلس قضاء ومرداس. وهذا إن دل على شيء فإنما يدل على التلاحم القائم بين رجال القضاء وبين هيئة المحامين. هذا التلاحم الذي كان ويبقى الهدف الوحيد منه هو خدمة المتقاضي بصفة خاصة وخدمة المواطن بصفة عامة. سيدات والسادة الحضور، إن من الوظائف النبيلة ما تجعل ممن يمتهنها رجل نبيل. ولما كانت مهنة المحاماة مهنة نبيلة فشرفنا يكون أعظم أن نقاسمكم جهدكم كقضاة للسهر إلى جانبكم في مسعانا المشترك الرامي إلى إعلاء صوت الحق والارتقاء بروح العدالة إلى الدرجة التي تجعل منها أساس الملك. إن الأسرة القضائية إن تشارككم احتفالكم هذا إنما تؤكد بكل عزمها على مسايرة الدرب والمضي قدما إلى جانبكم لإرساء معالي دولة القانون التي يعتبر الدفاع قلبها النابض. ذلك أنكم لسان العدالة وصوت القانون، فاصدعوا بقوة وارفعوا صوت الحق، وخاطبوا كل ضمير من أجل إرساء دعائم العدالة بين أفراد مجتمعنا لنعيش جميعا آمنين. واعلموا أيها الشركاء زملائنا المحامين أننا نكن لكم تقديرا واسعا، احتراما كبيرا لنبل مهامكم ورحابة صدوركم ومثابرتكم على تخطي العقبات في سبيل إقرار العدل وإرساء دعائم الحق. ذلك أنكم سوف تبقون وللأبد جزءا من عدالة الجزائر. واعلموا يقينا أن عدالة القضاء ونزاهة القضاة أساس الملك. كلفنا بمهام القضاء وجعل الله لنا في ذلك سند وأسوة. قضاة نزهاء ومحامون شرفاء التزموا والتزمنا بخدمة الحق والقانون وإقرار العدل في الأموال والأرواح والأعراض والحريات. ولما كان أملنا وأملهم واحد فها نحن جميعا صفا إلى صف على درب العدل والقانون سائر. لقد تعرفنا وتقربنا واستأنسنا على مدار سنين طويلة برجال يرتدون الجبة السوداء وقلوبهم بيضاء ناصعة. لقد تعرفنا وتقربنا واستأنسنا على مدار سنين طويلة
برجال يرتدون الجبة السوداء وقلوبهم بيضاء. تعلمنا منهم حكمة الحديث، قوة الصدق، عظمة الحق، سلطان القانون. إنهم أولئك النبلاء، إنهم المحمون. في الأخير اعلموا جميعا أن المحامي هو ذلك الرجل الذي يبقى إلى جانبك عندما يهجوك كل الناس. ليس أريد في نهاية كلمتي هذه إلا أن أتمنى لكل المحامين بمناسبة يومهم الوطني عيد سعيد. وفقنا الله ووفقكم لخدمة البلاد والعباد، ودمنا إن شاء الله لخدمة العدل والعدالة. رحم الله المحامي الشهيد علي بن مجد وسائر أموات المسلمين. والسلام عليكم. شكرا سيدة نائبة رئيس المجلس. كما لا يخفى على أحد فإن منظمة بومرداس تعتبر من الأعضاء الناشطين في الاتحاد الدولي للمحامين، وهي عضو دائم، وشاركت بواسطة السيد النقيب في أشغال الدورة العالمية لمنظمات المحامين، وكان لها صدى في جميع منظمات المحامين العالمية، وهي عضو دائم. وغالبية أعضاء المنظمة ومحامي بومرداس هم أعضاء في الاتحاد الدولي للمحامين. ويشرفنا اليوم حضور رئيس اللجنة الوطنية للاتحاد الدولي للمحامين، وهو السيد محمد الأمين بن عبد الله، الذي كان حاضرا معنا السنة الماضية كذلك رفقة رئيس الاتحاد الوطني لمنظمات المحامين، وها هو يلبي الدعوة اليوم ويحضر معنا كذلك، فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. شكرا سيد النقيب، سيد رئيس الاتحاد الوطني لمنظمات المحامين، سيد النقباء، سيد نائب الرئيس، سيد النائب العام، سيد امين الولايه، امين العام للولايه عفوا، لا ننسى سيد المحافظ، وسيد القضاة، ممثلي السلطات الامنيه، زميلاتي زملائي. بصفتي رئيس اللجنة الوطنية للاتحاد الدولي للمحامين، لا شرف عظيم وأعبر عن الامتنان الكبير بدعوتي من قبل السيد النقيب الأستاذ بالعنتر، بدعوتي للمساهمة في إحياء اليوم الوطني للمحامي ببومرداس المصادف ليوم 23 مارس. وفي هذا السياق أي هذه الذكرى يسرني أن أعبر عن افتخاري بانتمائي إلى أسرة الدفاع التي كونت بأعضائها فيلقا في مواجهة القضاء المستعمر وأجهزته القمعية للإعلاء بحقوق الأفراد وحق الشعب، وهما عنصرين للدفاع عن القضية الوطنية باعتبارها قضية مصيرية، بحيث أن أسرة الدفاع وكباقي شرائح المجتمع الجزائري بكافة عناصر هويته أفدت بأرواح أعضائها إذ تحولوا رجال الحديث كلمة إلى أعوان الانتصار لجبهة التحرير الوطني، وبالتالي أصبحوا أهداف لليد الحمراء للمنظمة العسكرية السدية الوارز، التي أعدت قوائم اغتيالات خصيصة للمحامين. وعلى سبيل الذكر وكذلك للذاكرة الجماعية من بين زملاء الشهداء التي تم اغتيالهم مثل الأستاذ العيد المراني نقيب منظمة باطنة الذي سقط شهيدا في سنة 1955، الأستاذ محمد صغير البقرة محامي بمناقبة وهران تم اختطافه بالمغرب سنة 1956 ولم يعثر عليه إطلاقا،
الأستاذ علي بومنجد محامي بنقابة الجزائر الذي تم رميه من أعلى الطابق السادس لمركز التعديل في سنة 1957. الأستاذ أمزيان أيت الحسن محامي بنقابة قسنطينة الذي اغتيل في ألمانيا في سنة 1958 من طرف المصالح الخاصة الفرنسية. ألفونس أوغوست فيني محامي بنقابة وهران توفي في سنة 1958 في انفجار سيارته. الأستاذ مقران ولد أودية محامي بنقابة باريس اغتيل أمام مكتبه في سنة 1959. الأستاذ يعقوبي اغتيل من طرف المنظمة العسكرية السرية لواس في سنة 1961. الأستاذ محمد عابد محامي بنقابة وهران اغتيل من طرف المنظمة العسكرية السرية في 1991 من طرف لواس. هؤلاء الشهداء على سبيل الذكر الذاكرة الجماعية هم قدوة لنا لترسيخ مبادئ الدفاع كفء ومتفتح مطلع على الثقافات القانونية والقضائية العالمية، وهي إحدى أهداف المنظمة الدولية للمحامين. تطلع هذه الأخيرة كذلك لتعزيز لمصلحة الخصوم المبادئ الأساسية لمهنة المحاماة في العالم، خاصة منها الاستقلالية والحرية، تعزيز تطوير العلوم القانونية في جميع المجالات، وتسهيل تكوين المحامين وغيرهم من المهنيين القانونيين، المساهمة في إنشاء نظام قانوني دولي قائم على مبدأ العدالة بين الأمم من خلال القانون ولأجل السلام، الدفاع عن المحامين وغيرهم من المهنيين القانونيين لدراسة المشاكل المشتركة، الوضع القائم بالنسبة للقوانين الداخلية وتنظيمها مهنيا على المستوى الدولي، ولتحقيق أهدافه فإن الاتحاد يقوم بتنظيم ندوات وملتقيات والدورات التكوينية للفئات المنخرطين، كما يتدخل العمل في كثير من الأحيان مع السلطات الحكومية والمنظمات الدولية، وينشر ويوزع منشورات متعلقة بالتجربة المهنية لكافة المحامين حول العالم. وانتهاز الفرصة من هذا المنبر يدعو كافة زميلات وزملاء إلى الانخراط في الاتحاد الدولي للمحامين حتى يكون لديهم نافذة على الخارج يمكنهم من تطوير الاطلاع وتطوير الفكر القانوني. وأوجه دعوة كأخير كلمة عيد سعيد لجميع المحاميات والمحامين الجزائريين، وشكرا. شكرا للسيد رئيس اللجنة الوطنية للاتحاد الدولي للمحامين، إنه حاضر معنا، لم أكن أعرفه، كنت أسمع عنه فقط كعميد للمحامين الجزائريين. إنه مريض ولكنه جاءنا من مسافة بعيدة جدا. إنه النقيب رئيس الاتحاد الوطني لمنظمات المحامين سابقا الأستاذ مهلي محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. أولا أعتذر، فأنا بالأمس كنت في مستشفى عين النجا، فوضعي يجعلني عاجز عن مخاطبة جمهور رائع مثل جمهوركم. من الجيل اللي كانت ما تفوتناش هذه المناسبات باش نتكلموا ننصحوا ونوجهوا ونقولوا الكلمة اللي نعتقدوا باللي فيها الخير لبلادنا وشعبنا. ما نحبوش نروحوا من هذه الحياة بدون ما نطمئن على الجزائر الحبيبة. وأنا أحيي الإخوان والأخوات الحاضرين من محامين ومحاميات وقضاة وقضيات وإطارات والسيد النقيب، شكرا لكم على الاستضافة
وشكرا لكم على الاهتمام بهذه المناسبات وإحيائها. نحن في هذه البلاد في حاجة إلى أن نلتقي ونتحاور، في حاجة إلى تكوين مهما يكون الشخص. الحديث اللي يقول اطلبوا العلم من المهدي إلى اللحد لم يكن حديث قادم من شخص عادي، إنه الرسول. فالمعرفة يجب على الإنسان يطلبها في كل أطوار حياته، ما يستغنيش عليها. المهنة نتاعنا مهنة المحاماة مهنة معرفة، تحتاج إلى تكوين، تحتاج إلى القراءة والملاحظة. يعني واسمحوا لي نقولها ولازم نقولها لأنها داخلة في باب النصح. الشعب الجزائري ما يقراش. في بلدان أخرى نروحوا نلقاوهم في المترو الكتاب في يده، في القهوة الكتاب في يده، يقراوا الناس. احنا شعبنا يقرا، حبيناه يتكون. ما نعرفش انا علاه هذا العقوق. اصبح الشعب تاعنا عاقل القرايه ويبتعد منها، رغم ان الثقافه التقليديه تاعنا كلها تدعي العلم، تدعي المعرفه. اذكركم بقول عبد الملك بن مروان لأبنائه: تعلموا العلم، فإن كنتم سادة فزتم، وإن كنتم وسطا سدتم، وإن كنتم سوقة عشتم. شعب عنده ناس يلحوا على القراية ويلحوا على العلم ويتخلى عن القراية ويتخلى عن العلم، أنا ماذا بيا ينتبه لأخطائه ويقرأ. أنا كمحامي كانت تجيني مذكرات وعرايل من بعض الزملاء فيها أخطاء غير مقبولة إطلاقا. اللغة العربية مثل بقية اللغات، لها قواعدها، لها كتبها، لها أساتذتها. في إمكان الزملاء وخصوصا عندما يوصل يولي محامي عنده قدرة على الاستيعاب، يقدر يدير معلم مدة نتاع 3 شهور فقط، يولي كأنه قرأ ألفية بن مالك وعلى شرح ابن عقيل وغيرها من المدونات النحوية الأساسية اللي تبني اللسان وتبني وتبعد الإنسان على الأخطاء. في بعض الأوقات علاش؟ لأن نحس باللي القراية ما كانش، لازمكم تقراوا. هذه نصايح اسمحوا لي نقولها لكم، لأن واقع بلادنا يتطلب أننا نرفع المستوى. أنا سعيد لما نشوف قاعة ممتلئة بالوجوه النيرة من زملاء وزميلات. أذكركم عام 69 سي عمار بن توني الله يرحمه عمل لي تليفون، قال لي أستاذ مهدي راك ديزيني دوفيس في دورة جنائية كاملة في ورقلة في جوي. يا سي عمار قلت له تحركني بورقلة، وورقلة بيني وبينها 800 كيلومتر. قال لي ما تزعلش، أنت أقرب واحد لورقلة، أنا في المدية في الوقت هذا. إذا هذه المرحلة فتناها الحمد لله. اليوم في كل بلدة تلقى عشرات المحامين لم يكونوا مئات المحامين. يعني الحمد لله بلادنا نتج، جامعاتنا خرجت وولادنا يقراوا، وهذه حاجات إيجابية في حياتنا. علينا أن نشجعها وأن ندعمها وأن نشجع على القراءة وعلى العلم. واسمحوا لي ما نطولش لأنني مانيش قادر على الهضرة. أنا تمنيت مناسبة كما هذه الإخوان السيد النقيب، أنا أعدكم أنني ندير محاضرة خاصة لهذا المكان يوم من الأيامات. بصح عطوا لي شوية وقت وخبروني قبل باش نحضر نفسي وندير. لقيتكم تكلموا على التاريخ وأخذت التاريخ. أنا من الجيل اللي عاش هذا التاريخ.
نحكي لكم غير حاجة صغيرة برك. لما التحقت بالثورة في 5 نوفمبر 54 قالوا لي احنا محتاجين الإطار وانت متعلم، على ما تروحش دير لنا إطار عسكري وترجع. اللي هزوا السلاح عندنا منهم ياسر. حكمت الطريق للقاهرة، وصلت لطرابلس بين 20 و 25 نوفمبر 54. كان معايا من سيعرف فيما بعد بالجنرال سيد حسن العربي، يعني تعرفوا بعد عين الحمام تعرفوا سيد حسن العربي من خيرة الرجال، الله يرحمه على كل حال. وكان معايا شاب من لغوات سينوار استشهد في الثورة. كنا نمشيو في الشارع الرئيسي في طرابلس. شافنا شاب طويل وسيم لابس كوستيم بلا قرافات يشري في التمر، دارنا إشارة سنيناه. لف التمر هذا قال الخضار خليها ومن بعد نرجع. جا قال لي إخوان جيتوا من الجزائر؟ قلت له نعم. كيف خليتوا الجزائر؟ قلت له وصلتكم الأخبار؟ قال لي وصلتنا. واش راه يقول الشعب؟ هل هو متحمس؟ هل هو قابل الشيء اللي راه يصير؟ هل المعارك الأولى لها صداها؟ هل المعارك الأولى لها؟ هذا في نوفمبر 54 الكلام هذا. قلت له شوف نقول لك، حوالي تقريبا نصف ساعة هو يسأل وأنا نجاوب، وأنا رحت من لوراس في الوقت هذاك. كانت الأمور مركزة عندنا في لوراس، ربما في جهات أخرى موجودة الثورة، ولكن كاين تركيز نوعا ما موجود في المنطقة هذيك. قلت له كنا خايفين، راح الخوف، تهنينا. كنا مترددين، انتهى تردد، هزينا السلاح. واش بقى لنا العدو ونجيبوه. قال لي هكذا تشوف؟ قلت له ايه. قال لي نتلاقى. وين راك رايح؟ قلت له القاهرة. قال لي نتلاقاو. ما تلاقيناش، لأن أنا وصلت القاهرة لقيت قدامي البكالوريا ولقيت قدامي مهام أخرى، بعثوني الإخوان للشام. حتى ب 56 لما وقع اختطاف الزعماء باش عرفت المحدث نتاعي اللي كان بن بلة، أحمد بن بلة، اللي لقيته في طرابلس. هذا باش نقول لكم فقط التعبيرات اللي كانت عندنا في الوقت هذاك، واللغة اللي كنا نهضروا بها، والقطعات اللي كانت عندنا. زال الخوف، خلاص انتهى. التردد انتهى، بدينا الثورة والحمد لله هنا وصلناها للنتيجة. بارك الله فيك أستاذ مهدي. سيفتني بصفتي عضو منظمة، وهذه العهدة الثانية لمنظمة بومرداس، نتوجه بالشكر الجزيل كذلك نيابة عن جميع أعضاء المنظمة إلى نقيبنا السابق النقيب عجال حمد. لك التحية سيد النقيب على المجهودات المبذولة في العهدة الأولى، وما عملنا اليوم إلا مواصلة للمشوار الذي والطريق الذي رسمته، فشكرا وألف شكر. نمر إلى المرحلة الثانية والخاصة بالتكريمات. نطلب من سيد النقيب عنتر أحمد باش يجي لهنا قدامي نعمل له تكريم خاص. عندنا تكريم خاص راح نوجهوه للسيد والي ولاية بومرداس كما سبق ذكره، أوفى بوعده ومنح لنا هذه القطعة. فقررنا وقبل أن تأتي قرار الاستفادة من القطعة الأرضية قررنا أن نكرمه. هذا سيد نقيب، قررنا أن نكرمه والله العظيم في نفس اليوم تجي قرار هاتف من الولاية سيد النقيب يبشرونا بلي راكم استفدتوا من قطعة أرضية في قرصو. ويا نائب رئيس بلدية قرصو راك هنا جاب لي أرضي. أنا أحكم لك ممثل القطعة الأرضية تقع في قرصو. سيدي واصل المشوار الذي قام به السيد الوالي. إذا التكريم السيد والي ولاية بومرداس ينوب عنه السيد أمين عام الولاية ويكرمه النقيب عنتر أحمد.
طلب من سيد النقيب سأقرأ عليكم شهادة شكر وعرفان بمناسبة اليوم الوطني للمحامي الموافق ل 23 مارس 2015. يتشرف السيد نقيب المحامين لناحية بومرداس وأعضاء مجلس المنظمة بمنح هذه الشهادة التقديرية للسيد كمال عباس والي ولاية بومرداس تقديرا وعرفانا له على تشجيعه ومساعدته لمنظمة المحامين لناحية بومرداس ومساهمته الفعالة في إنجاح نشاطاته الثقافية والعلمية. دمتم عمادا وذخرا للوطن وخدمة للمواطن. النقيب بن عبد الرحمن. بعد أن منحنا الكلمة إلى النقيب على المستوى الوطني، عندنا كذلك في منظمة بومرداس عميد المحامين اختفى منذ حوالي سنة، لم نرى له أثرا، وقررنا بمعية أعضاء المنظمة أننا ننتقل إلى بيته وقمنا بجلبه اليوم صباحا. إنه العميد المحامي من منظمة الحق المحامين النقيب سعيد أحمد يتفضل مشكورا. وقرر أعضاء المنظمة بالإجماع ولا اختلاف على ذلك أن يكرمه النقيب عجال أحمد نظرا للعلاقات. السيدة النائبة العامة سنقوم بتكريمها كذلك. وقرر أعضاء المنظمة باتفاق الجميع على أن يكون المكرم عميدنا والأستاذ بوسم رمضان، فليتفضل مشكورا. وتكرمها صديقتها أستاذ عبد الرحمن حياة، فلتتفضل مشكورا. سيدي المحترم أستاذي الفاضل الأستاذ النقيب مهلي، تفضل لتنادى تكريمك في منظمة المجال ويقوم بتكريم النقيب. وقرر السيد النقيب خير أن يكرمه السيد رئيس الاتحاد السابق نقيب منظمة المدية الأستاذ بنات بشير، فليتفضل مشكورا.
يتم تكريمه من طرف رئيس اللجنة الوطنية للاتحاد الدولي للمحامين الأستاذ محمد الأمين بن عبد الله. على علم أنني سأقول لكم إنها أول نقيبة على المستوى الوطني والإفريقي ربما. يا أستاذ استطاعة ربما كلها إنها نقيبة سيدهم وفيا. ومن رفض وجحد فهو جاحد. أستاذ النقيبة خدمنا معه في منظمة تيزي وزو، والآن هي نقابة مستقلة أو منظمة مستقلة بالبويرة، وتكرمها زميلتنا المحترمة التي نكون لها كل التقدير والاحترام الأستاذة شنون نوارة، فلتتفضل مشكورة. كذلك نظرا للمجهودات المبذولة في تمثيل الجزائر على المستوى الدولي، قررت منظمة بومرداس تكريم محمد الأمين بن عبد الله، ونظرا لكونه زميلي وعملت معه في اللجنة الوطنية فقررت أن أكرمه أنا. أستاذ مناد بشير فليتفضل مشكورا. وكذلك رئيس الاتحاد الوطني لمنظمات المحامين أستاذ نقيب ساعد. كما تعلمون أي منظمة تريد القيام بأي عمل إن لم تمد لها يد المساعدة فعملها يبقى بدون نتيجة. ومنظمة المحامين حياة بومرداس أبرمت اتفاقية كما كان يتكلم عليه سواء رئيس اللجنة الوطنية للاتحاد الدولي للمحامين أو سيدي النقيب السابق أو جميع النقباء، فأبرمت منظمة بومرداس اتفاقية لتعلم اللغات، ووجدنا كل السهولات أقولها بصراحة من مديرة هذا المركز التي سهلت المهمة. من أراد الدراسة مساء فليتفضل، ومن أراد الدراسة أيام الأسبوع فليتفضل. إنها رئيسة مركز التعليم المكثف للغات السيدة وقاص، فلتتفضل مشكورة. ويقوم بتكريمها أحد أعضاء منظمة المحامين الشباب
أصغرنا سنا هو الأستاذ شافعي بوطرفة. أن أغلبية اللي راهم يدرسوا اللغات هم شباب، المحامين شباب هكذا. هاي اللي فيهم الأستاذ شافعي بوطرفة وينوب عليهم جميعا. يكلمه النقيب الحاكم وهذا رمز ها. وصلنا إلى فقرة والله يعجز اللسان عن التعبير. قررنا تكريم عائلات المحامين المتوفين. في العهدة السابقة كرمنا مجموعة من العائلات والمحامين ربي يرحمهم، وأنا بصراحة نطلب منكم الوقوف طريقة الصمت ترحمنا عليه. شكرا. هناك من فارق الحياة وهو صغير، وهناك من فارق الحياة ونحن كمحامين لم نشبع، لم نأخذ منه ما يكفي. إنه المرحوم مقدم شريف. الراحل مبتسم دائما مبتسم، سواء في المرافعة أو في قاعة المحامين أو أينما كان. إذا ذهبت إلى الدلس فلن تعود إلا وبطنك مملوء. كلما نذهب إلى الدلس أصبحنا نعرف المطاعم تاع الدلس كلها بفضله. نحن نقول ربي يرحمه وتفضل العائلة تاعو مشكورة لتكريمها. تفضل النائب السابق سيوس محمد والحسين اسمه لتكريم الأستاذة، حتى البنت تاعو الأستاذ بوكر دنا خلانا شحال 3 محامين، خلونا 2 محاميات ومحامي. الأستاذة بوكر دنا خلانا كذلك هناك محامي آخر فارقنا على غفلة، والموت المفاجئ. إنه الأستاذ الذي ترك في أنفسنا تأثرا شديدا. أؤكد لكم أن كل محامي بمرداس تأثروا لوفاته. إنه الأستاذ مباركي جمال رحمه الله. نطلب من العائلة مباركي ومن هو حاضر معنا وهي زوجته والبنت زوجته، ويقوم بتكريمها السيد محافظ الدولة فليتفضل مشكورا. كذلك معنا أستاذ رحمه الله، عائلته من المفروض أنها موجودة في القاعة. إنه الأستاذ سعيدي عمر
احنا كنا من المفروض استاذ طاجر هو اللي كرمنا الى هذا. ياك يا استاذ طاجر. ولكن تفضل مشكورا وينوب عليه اي محامي من الدلس ولا استاذ سعيدي. استاذ ايت عامر تفضل. إنه مجموعة من المحامين تتلمذنا على أيديهم حقيقة، وتعلمنا على أيديهم أسس ومبادئ هذه المهنة. في الاحتفال السابق قمنا بتكريم مجموعة منهم، واليوم إن شاء الله سنقوم بتكريم مجموعة أخرى. ونذهب مباشرة إلى التكريمات، وأبدأ بالأستاذ نحوش الزبير، فليتفضل مشكور. وتقوم بتكريمه السيدة المحترمة النائبة العامة. وشكرا. الأستاذ بن براء عبد اللطيف. الأستاذ بن براء عبد اللطيف، ويقوم بتكريمه أو تقوم بتكريمه نائبة رئيس المجلس، فلتتفضل مشكورا. وتقوم بتكريمه ممثلة رئيسة المحكمة الإدارية، فلتتفضل مشكورا. إنه أستاذ المحترم الأستاذ القايد سيفي. وسأكرمه أنا. الأستاذة بالسومة جلول عائشة. الأستاذ هاشم منور، فليتفضل مشكورا. ويكلمه رئيس الغرفة الجزائرية رئيس قوادري، يتفضل مشكورا. أستاذة شنون نوار، فلتتفضل لتكريمها. يكرمها ممثل السيد قائد المجموعة الولائية للدرك الوطني، فليتفضل مشكورا.
أستاذة شنو ستلقي عليكم كلمة قصيرة. Je profite, je saisis cette occasion pour émettre un vœu. Je souhaite qu'il arrivera dans les annales des barreaux d'Algérie que des avocats monteront à ce podium, non seulement pour l'ancienneté, qui est certes une preuve et une épreuve d'endurance et un acte de résistance, mais beaucoup plus des avocats qui auront marqué leur parcours professionnel par des actions positives pour faire avancer les droits de la défense d'une manière particulière et l'œuvre de justice d'une manière générale. Et il y a des avocats et autres, des juristes, des magistrats qui ont tracé la voie et qui travaillent dans ce sens. Nous leur souhaitons persévérance, soutien et émulation. Et je salue donc à cette occasion le dynamisme de notre barreau et le dynamisme de l'union des barreaux algériens. J'ai suivi de très près des activités et je m'en félicite. Donc tout le travail que j'ai fait, il a apporté ses résultats. Je vous remercie. الأستاذ وعيد كمال. ينوب عنه النقيب عجال أحمد ويقدم له تكريم. أستاذ جراندي عمر يتفضل مشكورا. سيد محمد الساعد باش يكونك باعتبارك مدير تربص اشرف على التربص تاعو، فليتفضل استاذ صلاح. انه في مهام اخرى. ممثل القطاع العسكري فليتفضل مشكورا. أروح أصور معي. بنت معك نور يعرفون. من منا لا أستاذ كربوعي منور. ويقوم بتكريمه الأستاذ محفوظ بوعلام فليتفضل مشكورا. الأستاذ حبت يقوم بتكريمه الأستاذ تشتيمي أحمد عضو منظمة المحامين بمصر. أستاذ لونيس مولود. تكلم عليه أستاذ طاجر. أستاذ طاجر بودي يلقي كلمة فليتفضل. أستاذ أيت عامر لمن لا يعرفه، محامي في محكمة دلس، باطل الجزائر السابق في المصارعة الإغريقية.
الأستاذة إبراهيم بوعبيد حميدة. ويقوم بتكريمها السيد ممثل مدير عام الحماية المدنية، فليتفضل مشكورا. الأستاذ بوسنة مصطفى. ويقوم بتكريمه الأستاذ بالمختار فتحي. الأستاذة المحترمة ونعزوها كثير الأستاذة شاموني نصيرة. ويقوم بتكريمها رئيس غرفة في مجلس قضاء بومرداس القاضي مازوني، فليتفضل مشكورا. الأستاذ حمودي عبد الله. ويقوم بتكريمه السيد ممثل الجزائر في منظمة اليونسكو، فليتفضل مشكورا. الأستاذ مازون عبد الحليم. ويقوم بتكريمه ممثل منظمة المحامين لدى محكمة بومرداس الأستاذ سامي عباس، فليتفضل مشكورا. الأستاذ الشابي محمود. ويقوم بتكريمه وبطلب منه. احنا طلبنا من الأستاذ بالشابي باش يقول له يسرح شوية يديه، ممثل أمين الخزينة تاعنا الأستاذ سياد حسين. الأستاذ بالشابي يقول له اطلب منه باش يعطينا شوية دراهم. راه كل ما يجي شاك باش يسيريه عطانا سيد الاستاذ بشير لا يحب يسيريه. ما بين المحاكم راهم اللي جوات تاع اللي يلعبوا معنا المحامين الشباب يلعبوا في الدوره هذه كم راهم يستناو في التكريم. شوف راهم موقفين من له ندخلوا كانوا كامل برا راهم جاي
هذو كامل اللي بانوا. سنكرم لا غير يقول الفريق الاخير تاعنا والله صح كلاسيك اللي قدامي كامل اللي كنا بربحوني نزيد نخلص لهم فطور ويشربوا قهوه برج منين ويروحوا يلقاو كيما هذه ما يرقوش. اذا الفريق الاخير يمثل الفريق الاستاذ قرار جاهد ورا قرار جاهد. تفضل يا استاذ قرار. نشهد لك الاستاذ قرار بانك من احسن اللاعبين ومثلت منظمه بومرداس سواء في كرواتيا او في المجر احسن تمثيل. وتكلم الاستاذ الشتيوي هذا الكابيتال تاعه. شكرا بارك الله فيكم. احد خلونا معك احد. انا نديش شكون يكرم الاستاذ بن جابر لان الاستاذ بن جابر كذلك شانه شان الاستاذ جاهد. الاستاذ بن جابر كان من اللاعبين الممتازين وقدم للفريق بومرداس الشيء الكثير وهذا تحت رعايه ولا يذكر جميل الى جاحد الاستاذ بن براح عبد اللطيف يتفضل مشكورا لتقديم الهديه. كما تعلمون بأن محكمة رويبا تحوز على أكبر عدد من المحامين في ناحية بومرداس، راهم يفوتوا 680 محامي في محكمة رويبا، لذلك ابتدأت منظمة بومرداس في هذه البطولة باش تقسمهم لثلاث فرق وهكذاك، وكاين اللي ما لعبوش مساكن، اللي ما عندوش بلاصتو ما يلعبش مع رويبا. إذا فريق رويبا الخاص بفريق محفوظي، شحال الرقم تاعك؟ أستاذ محفوظي شكون يمثلك؟ ويكلم الاستاذ محفوظ ابو علاء فليتفضل مشكور. جل من لا يخاف. ونطلب العفو من الأستاذة طواري فارغة ونلتمس منها التقدم مشكورا، ويقوم بالتكريم للسيد الناقد بن عبد الرحمن.
dire qu'il ne faut jamais oublier le combat de la femme avocate algérienne. Mais également, je voudrais dire à Monsieur le Doyen, à Maître Mehri, que s'il a été envoyé en toute urgence pour assurer la session criminelle à Ouargla, je voudrais tout simplement lui dire que vous avez devant vous la première femme avocate au niveau de la wilaya de Ouargla. Aucune femme avocate algérienne, ni magistrate d'ailleurs, n'existait en 1980. N'oubliez pas aussi le combat de la femme. Lors de la décennie noire, nous avons déchiré nos cartes professionnelles de peur du terrorisme. Nous avons caché nos robes noires de peur du terrorisme. Donc, la femme algérienne, la femme avocate algérienne sera présente et sera toujours aux côtés de l'homme avocat pour combattre et assurer haut et fort le droit de la défense. Merci. قالنا فريق رويبة 2 إصلاح كمان فريق إصلاح كمان هم اللي يمثلون الأستاذ خشاش عبد النور عرفناه بمزاجه المرح ويقوم بتكريمه الأستاذ إصلاح كمان هنا هو النقيبة سيدهم وفية تفضل يكرم لنا فريق الكرة القدم ما عندنا باش دير لنا بطولات كبيرة نديرو شوية باش تخدمي شوية نديرو شوية مشاكل وكيف داو كدا كبيرة دير لنا بطولة أنا درنا هيك نلعبوا تمسيها له وأنا من أتلقى الهدية أو التكريم ويقدموا لي وبطلب مني السيد النقيب عن رحمه. هنا نشوف اسمها رتبة ثانية وآخر فريق هذه البطولة هو فريق رويبة تحت قيادة الأستاذ قادري، وأنا أشترط أن يأتي إلي هنا الأستاذ كحال عبد القادر رائد فريق إنه يمتاز بروح المداعبة وكل لاعبين في الفرق الثمانية يحبونه ومنظمة المزاج يشارك في جميع البطولات العالمية المحامي تكريمه من طرف كونه أحسن لاعب في الدورة. امين والله يدنا وشي استاذ جميع وشي ويكرمه رئيس الفريق تاعو الاستاذ قادري. أخيرا
انتهينا من هذا الحفل. ولكل بداية نهاية، غير أننا نعدكم بأن لها ستكون بدايات أخرى وليست بداية واحدة، بدايات أخرى في القريب العاجل. احنا بهذه المناسبة نتوجه بالشكر الجزيل لكل من لبى الدعوة وشرفنا بحضوره ليشاركنا فرحتنا في هذا العيد، عيد اليوم الوطني للمحامي. كما أتوجه بالشكر الجزيل للسيدة النائب العام والسيد رئيس المجلس والسيدة الأمين العام للمجلس وكل العمال الذين هم في الحقيقة جنود الخفاء. بفضلهم تم تنظيم هذا الحفل، بفضلهم أيضا تمت الحفلات أو الأيام الدراسية السابقة التي تمت في هذه القاعة كلها تمت بفضل هؤلاء الذين يسهرون من أجل أن يتم هذا الحفل في هذه الظروف الحسنة. مرة أخرى أشكر الزملاء، أقول لهم هنيئا لكم بهذا العيد والعاقبة للعام القادم إن شاء الله. والسلام عليكم. أدعو الجميع لتناول المرطوبات والمشروبات على مستوى فهو المجلس. محمد دير لي هذه الله يرضى عليك، دير لي هذه صحيح. الله ندير وحده وبعد نزيد انا البوطه تاعي محمد خويا الله يفتح سي مون بابا نخدم معكم في الوزيره.
لما ياكلوش